اخيرا جيت باش نشارك معكم الهدية اللي شريت لراسي. كما قلت لكم، من بعد ما وصل الحساب ديالي على التيك توك 300 K، علاش لا ما ناخذ شي هديه نفرح بها راسي؟ داكشي علاش جيت ن partager معكم الحديد. اللهم بارك. هذه هي الهديه، ال cadeau اللي شريت لراسي، مرسيدس. بقاو معايا، غادي تشوفوا بعض المعلومات على السيارة الجديدة ديالي. المهم، غير باش نقول لكم راه انا من عشاق مرسيدس، راه ما بينت لكم في صافي، ولكن اللهم بارك. شوف شوف على ال calandre، شوف بلازما. المهم شوفها واعره، طوموبيل صراحة قرطاسه واعره، باقية plaque ديال المانيا، باقي في ريحه ديال الالمان، ريحه ديال اوروبا. راح دوز منا. اللهم بارك، حديده الصراحة واعرة واعرة بزاف، عجبتني بزاف. شوفوا اللور ديالها. المهم من القدام فيها شوفه واعره، من اللور كذلك فيها شوفه واعره. Classe مرسيدس 220 pack AMG. اللهم بارك، ساحرة ساحره. اجي اجي معايا لداخل، اجي اجي نديرو بكم واحد الدورة لداخل. بسم الله، اللهم بارك. الا على بركة الله، غادي نجرب معكم السيارة الجديده. المهم بعدا هاد السارو ديال مرسيدس، غير هذا بركه. غادي ن démarrer السياره، ما كيتحتاج لا ساروت لا والو. هذا غتخليه هنايا، هذا هو بلاصتو، ها هو هنايا، وهذا بلاصة ديال التليفون هنايا، وهنايا شي كاس او شي مناضه. نقص شوية الراديو. هنايا السطح panoramique، اللهم بارك، تمرس السطح panoramique. ايوا هنايا بقيتي en panne ولا شي كريساج ولا شي واحد كيتعدى عليك، كتعيط للشرطه، البوليس، اوتوماتيك يعيطوا البوليس. هنايا كاين هاد la boîte ديال المسائل الشخصية ديالك، كتحطها هنايا. اللور راه فيها ال clima كما كتشاهدوا. جبد ونا هنايا عاوتاني، ها هما هادو ديال الناس اللي غيركبوا اللور، حتى هما عندهم بلاصة مريحه تماك. يلا دابا غادي نسوقو على بركة الله. انا حافظ بزاف الاتجاهات. اللهم بارك، سوقان واعر واعر مريح. كي جاتكم السيارة؟ المهم انا الصراحة عجبتني، سيارة مريحة واعرة، قرطاسة، فيها السوقان مريح، بزاف ديال التوشيات باقي كنكتشفهم. صراحة هذه غتسوقها حياتك كاملة وباقي كتكتشف فيها شي مميزات وشي حاجة جديدة وتكنولوجيا اخر ما كاين في السوق. غادي نرجع لكم شحال باش شريت الحديد، وغادي نقول لكم حتى شنو غادي ندير به. فكرت صراحة واحد الحاجة اللي ممكن غتدخل ليا الفلوس هاد السيارة، غادي ن partager معكم في فيديو التالية ولا ستوريات اللي غادي يكونوا معكم كما العادة. يلا قول لي، خلي ما تنساوش تقولوا لي الاراء ديالكم كي جاتكم المرسيدس، واي تساؤل انا غادي نجاوب عليه في الفيديو القادم ديالك. سيري.